السايبه. هذني ثلاث سيارات. لا تشوفون اللاند كروز هناك 23 طايحة بهذا النهر. شنو؟ هاي اللاند كروز هناك. شوف هاي بشارع الوفود. واللاند كروز طايحة بالنهر. شنو؟ او ماكو هيك حادث. اللاند كروز طايحة بالنهر. هذا اللي ثلاث سيارات. يقول لك 203. اللاند كروز 23. يلا هذا اللي ثلاث سيارات. هاي بشارع الوفود. يلا هذا ابو اللاند كروز شلون طاير. وعلى اساس 203. هذا مفلشة سيارتي. شنو؟ هاي السايبه صايرة قوطي، وذاك ابو اللاند كروز طايح بالشط. شنو من حادثه؟ ماكو.